وتقبلها مني، ياك؟ لا يا اخي، حشومه تقولش ديك الكلام هذيك، اي حاجة نتقبلوها منك. والله سيدي ما ارتحيت لك، قسما بالله العلي العظيم الى خاطري هرب. وعلاش ما ارتحيت ليش؟ لا، اش كداوي؟ مزيان، كلشي بخير. فزيت. زيد 82. هو تصيد. لا، السيد 82 السي الفقيه، كذب عليك انا ولا؟ الله يا اخي. الله يا خير، انت ما شمالي؟ شمالي، بيبالي لك الخاوة. طنجة ولا فين؟ تطوان كالسي اخو، دابا بالديوانه ديال سمسم. انا عايش في اسبانيا، عايش في المريا السي الفقيه. ياك لاباس السي الفقيه؟ سي كنكذب عليك ولا؟ وراك كذبتي. علاش غنكذب عليك السي الفقيه؟ حشومه تكذبنا، الله يا اخي، حنا طلعنا على حساب السيدة باغيين نتزوجوا، انت باغي تكذبنا، حشومه، ولا حيا وكنصلي وكنخافوا الله وتكذبنا، حشومه عليك. الفقيه تيحس باي حاجة تيحس بها. وراه كنحس كثار من انا قلت له انا شنو شكون انا، راه ما يتيقنيش، بلا ما نبرر كلشي في الكاميرا. انا عندي الحساسة السادسة وكنهضر معاك السي الفقيه، حشومه ما تقولش ديك الكلام هذاك. زيد زيد زيد. فين ساكن انت؟ الميريا. الميريا. خويا وقف شي بلاصة فيها الضو، ما عندكش الضو ولا؟ لا، البلاصة ضعيفة شوية على حساب الدراري اللي داخل كيهضروا بزاف، هذاك علاش. دابا كتشوفني مزيان؟ صافي وقف، ما تبقاش تمشى، وقف. صافي. دوخه. سميتك؟ اسمي عماد. فزيد. 82. شحال في عمرك؟ 40 سنة. كذبتيني استفق. حس بيك تتكذب. واخا قول لي هاد السيدة واش تناوي لا، معاها بس الفقيه. معقول؟ مرحبا، لك كتناوي المعقول ولا لا؟ كاين شي واحد كيهرب من المعقول؟ وانت معقول؟ معقول الحمد لله. قول والله انت معقول. اقسم بالله لا معقول. قول اقسم بالله انت كنت معقول معاك في العمر، قلتي عندك اقسم 40. بالله لا معقول معاك، اقسم بالله لا معقول معاك بالله. قول والله انت كنت معقول معاك في العمر. والله لا معقول معاك في العمر، ما نكذب عليك. تحلف بالله. علاش السي الفقيه؟ والله العظيم لا حشومه عليك كتكذبنا صاحبي، حنا باللحيه وتسنا باللحيه وكتكذبنا. علاش؟ سماوي عندك واعر. والله عادي. اش كدير في الحساب ديالك؟ اش كدير في ال compte ديالك؟ كيفاش؟ اش دير في ال compte ديالك؟ كيفاش ال compte؟ اش كتبارطاجي في ال compte ديالك؟ ما كنبارطاجي والو. علاش؟ نقول لك بيني وبينك. وتقبلها مني، ياك؟ لا يا اخي، حشومه تقولش ديك الكلام هذيك، اي حاجة نتقبلوها منك. والله سيدي ما ارتحيت لك، قسما بالله العلي العظيم الى خاطري هرب. وعلاش ما ارتحيت ليش؟ علاش هرب لك خاطرك مني؟ انا اذا كاين شي حاجة اساسي ما نافقش ولا لك في وجهك، والله سيدي. لا لا لا. الفقيه فاش ياك تيحس دابا تيحس. حشومه عليك. ارتحيت لك بالله العلي العظيم. تراني حاسب انا. لا. احباط احباط، والله ما ارتحيت لك. تيكذب.